وهيا خو نشوفو كش ما نشرو لهنا، ياك تعرف منا هادي ماركة. العزيز، واش راك؟ لاباس؟ لا. الحمد لله، كش ما نساعدوك، كش ما؟ اه يا خو، نحب نشري كش حوايج منك، تعرف. بالراس خويا، مرحبا بك. A few moments later. شابين الحوايج كاع اللي عنده هدايا يا copie تو صاحبي، copie. واش صاحبي، انت رحت فطرت، رحت من فريت شغالاتي بكل. بيك العزيز، تجيني فيا نشري، كان نشري بدراهمي، تجيني فيا لهنا انت. خلاص، من الاخر العزيز، حنشري هذا. هذا شحال دار؟ 2.5 ملاين، نحسبك 2.3 ملاين. قلبي، عندكم في هذا في الزرق؟ كاين، نه. كيف كاين في الزرق؟ كاين، نه. وفي الخضر اللي فيه شوية هكا صفر كاين ثاني؟ كاين، نه. الموف هذاك اللي يجي فيه شوية احمر وشوية تشيني؟ كاين. عندكم كلش توما العزيز؟ كلش. عزيز، هذا على بالي بلي مستحيل يكون عندكم، هذاك اللي جاي كحل وفيه شوية خضر وعلم تاع زيمبابوي لهنايا. كاين، دخلونا اليوم كاع العلامات تاع العالم. انتم عندكم كلش. العزيز، جا coupe du monde. coupe du monde، بصح زيمبابوي ما تكاليفاتش coupe du monde. قالت لي الابيض واقيل برك اللي ما كانش. الابيض اللي ما عندك. لا، غير هذاك هو اللي كنت نحوس عليه، على بالك. اه يا يحبها، اه سبحان الله، اه هاي حبه قدام، قالت لي غير في ال XL حبيبي. XL العزيز، ولا رانا شغل ما يجيش قدي بالك XL. ما يجيش قدك، علاش؟ ما يجيش، نلبسو انا وواحد صاحبي العزيز، احنا نلبسو تريكوات زوج خرجوا بهم. غير اخرج. كيفاش العزيز؟ يجي خلاص، ما نشريش، ما نشريش. شحال عندك دراهم؟ شحال؟ ما عنديش، ما نشريش. اخرج اخرج.